نكبرهم يجي الموت وخذاهم، يابا وعيوننا تبقى وراهم فرد ساعة ولن الولد معهم، ولكن عمر خلص وياهم. صاحوا لها الزينب راحت رجعت قالت للحسين سيدي ابا عبد الله انا ما اقدر اقول لك اطلع من الخيمة، بس اذا تطلع يعني صعبة اقول هالحكاية، بس لو تطلع من الخيمة ابا عبد. قالها ليش؟ قالت له ابا عبد الله رملة تقطب شهود. رملة تريد تدخل الشوف، واذا انت قاعد ما تاخذ راحتها، هاي ناشرة شعرها لا طبعنا وجهها.